أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أول كلمة طيب لا إله إلا الله محمد رسول الله دوم كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صوم كلمة تمجيد صوم كلمة تمجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.